في بعض من الشخصيات او البعض يتفقون عليك يعتبروك انت مسيئه. غلطانة بحقك تاخذه وتشلعه من عيني. اذا اني ما غلطانة بحقك تيجي تقول لي فلان سمعت منه، هذا مو رجال. اسالك على منجزك على هذه الكلمة ولا ما يحتاج؟ ده ينقص من قيمتي، ده ينقص من حجمي، ده ينقص من اسمي. بعض اللي لبسن عباية زين انت ما حابتهن. كلمة صديقة مو لأي أحد تنقال، لأنه كلمة كبيرة كلش. أنت تقولين اليوم أريد أضحك براس الناس حتى أصعد مشاهداتي. إحنا الإعلاميين ما عندنا شيء نقدر نضمه. عندهم مشكلة على البنطلون. عندهم مشكلة مو بس على البنطلون، عندهم مشكلة علينا كلها. وأصبحوا الآن يسمون أنفسهم عشائر عربية. أنا اليوم أشوفك أنت قاعد تسيء لقبيلتي. okay؟ شلون أني أسكت لك؟ ليش تبكين؟